لسه جايه حالا. كنت المعلم عمرو بقى عمل بطاقه. الواد كبر يا ولاد، كبر وهو راجل بقى. عملت له بطاقه وانا جايه بقى قلت ايه، هو هختار الكبده دي. قال لي هات طبق الكبده دي. يلا بقى الله اعلم. عليه بظبط بتاع السجق. وكان عايز سجق بس بصراحه انا مش معلق كبده، هو حر بقى. هو بتاع الكبده بس كفايه. يقول له الصغير. اللي هو الهون الصغير الصغير اتبع. انا عرفت منه الصراحه. تعالى بقى معاش جبنا ايه كده. احنا جبنا ايه يا عم؟ قول يلا. بص اطول مره يعني كان معايا 200 جنيه نطوطهم. غير بطاقه عمرو لوحده. فاصوليا اهوت. بموت في الفاصوليا اللي بعشقها دي. وهعمل ناكل شويه كبده وشويه حاجات بقى النهارده. وجبت المكرونه عشان اعمل كبده ومكرونه النهارده. ده اكيد وليمون وشويه فراخ ب 10 جنيه كيلو. وجبت لهم ايه تاني؟ جبنا باتيه. باتيه اهم حاجه الباتيه بتاعهم. جبت لكم واحد اصلا 3 ب 10. ماشي. شفت انا طيبه ازاي؟ شفت انا اميره ازاي؟ هيروح على تحت. خلاص خليه بره عشان ما يشبطش بقى. خدي يا عم. خدي بطيخه حبيبي في البتاع في المكان. هاكل قرص بالشوكولاته. ايه؟ القرص اللي جايبينها دي. ده خلاها بالشوكولاته. بص يا عم والنبي. وجبت نص كيلو بنجر دوت. جابوا لي 5 جنيه. نص كيلو 5 جنيه. الواد احمد ابني ما شفتوش هتجنن. حسن يلا بقى مش عارفه. طول ما شفتوش عشان عمر. طول ما اعمل العمر بتاعي بقى وبعمل له بطاقه. بقى عنده 15 سنه يا ناس. لو ده انا باتم بالعريس يا ولاد. والله باتم بالعريس. جبت له 3 و10 بتاعتك يا عم. عم كده انام تاخد بقى تنام بالليل. انا ما بحبش الحاجات دي بصراحه. ما بحبش الكلام ده. خد يا عم. عينه بالليل وعينه كله بالليل تاخوه ماشي اهو. اكل بقى. جبت بقى المكرونه ويلا نعمل مع بعضنا بقى نعملها اللمه دي الليله دي كده. خد قرن كده للشط بتاع الكبده. قرن كبير انا بحبها مش حرقه بصراحه يعني. لا حرقه بقى مش بتاع فاضي. خد حته بنجره صغنطوطه. واعمل بقى الاكل بسرعه. والله ما فطرت. يا ريت كنت صمت النهارده. يا ريت كنت صمت. المغرب الدم. ولا صليت ولا صمت النهارده. ان شاء الله اصلي بس ايه. اخلص اعمله له عشان اول وافضى بقى. صوري بقى مفصل الواتس كده عشان هو قاعد يرن. خد يا عم السلسله الصبح. قلب الام يا ناس. ماما حبيبتي. روح قلبي والناس يا ناس. اشتريش. ده بس بتقولي بعد الله. اقول لك حاجه؟ اقول. لما شمر. تعالى شمر لسه. رايك تجري بيه. الساعه انت كده. عشان تحب. قلبي يا ناس. ليه؟ بقى عندي حد عنده 15 سنه. عمرو ابني عنده 15 سنه يا ولاد. مش كل سنه وطيب. رحت عملت له بتاع النهارده ولسه جنبنا حالا. بصوا انا عامله ازاي؟ هتلاقوني ايه؟ ماما هو السنه كده. ايه؟ السنه. خلاص قربت اهي. قربت تدخل سنه. كم يعني؟ كم؟ كام واحد يشرب. والله. او ربنا. معلش الغبيه شو مخها وسخ باين عليك براحتك. صدقوا على الناس على لا مجنونه. لما 12 سنه. النهارده بقى ايه؟ الله يخليكم ما تطولش. الله ينعلكم. نعمل بقى المكرونه مع بعض والكبده. هي عطولك الحمد لله. غسلتيها؟ خلاص دلوقتي تطلع بقى في النار. في الطوبة. نعملها محمره. زيت. البصل محمره. فكره نص يسلق ماشي؟ كده خلي كده يبقى نعمله معانا كمان كيلو. ونعمله برغلش. كفايه انتوا ايه؟ ولا شو عايزة؟ عموني بقى. غسلتيها؟ يا حلاوه يا اختي. البيت بتاع الثوم مدينا. انا خلاص كنت بفطر اصلا. يلا تشرب. روح الربع. حطها ازاي دي؟ كده؟ كده؟ والله يا حلاوه. انت عفصتهم على المكرونه؟ هتبقى نفس عادي. فين؟ خلاص ده فك كده. خلاص كفايه فصل. في تاني؟ لا.
طماطم اصلا. حطيت كده كتير مع البتاع كتير على الكبده. هم ثلاثة. حلاوه. ايه الدلع ده؟ ايه الدلع ده يا ناس؟ ايه الدلع ده يا حلاوه؟ والنبي حلوه. وكانت بدل من 15 ولا 10. بس هو صد والنبي. خد اغسليها. بس لو مستعجله ده اكل المستعجلين، اكل المستعجلين. والله ولا فطرت يا دوب كنت صمت النهارده ولا ندمانه قوي ولا صليت. هصلي دلوقتي ان شاء الله بقى. واللي عندهم بصل ماشي، اللي عندهم الماديه حلوه يعني وعندهم بصل يحط حبه بصل هنا. حط بصل هنا. بصل. حته بلاش حبه. حاجة بقى. هيك. طماطم بقى. اكل المستعجلين يا شروق. انا حاسه ان اكل الحله كلها لما اخلص. اه والله انا خلاص هموت من الجوع. احنا بنجيب الكيس ده ب7 جنيه، كيس المكرونه ب7 جنيه. كفايه بقى كفايه. يلا يلا يلا. هي حلوه هي. يلا انت عاوزه بطل ولا فلاش؟ البوتاجاز ده مش مظبوط مش عارفه ليه. هاتي حاجه بسبيه. هاتوا مستكوا. بحب الجيل، بحب الحلقه قماش. يلا بس حلوه شغاله. اظبطها عليها؟ لا. انا مش جايبه حرقه يعني بكحله كده. فهمتي؟ التليفون اللي هو الأصفر. كده نشحن غير. ما كنتش حاطط شاي وهتشحن؟ عمرو اللسان. عمرو على عمرو بيلعب جوه ولا ايه؟ والله شاطر يا عمرو. شاطر يا عمرو. عايزين كلهم ولا ايه؟ عايزين ملح يا عمرو. المال فلفل اسود. فلفل احمر. اللي مش معلم. ايه؟ هتملح. انا عملت امر حراق ولا ايه؟ خلي النهائيه. تدخل حرارة. اه خلص مرتين دلوقتي ال 70 جنيه عشان ميادة عايزاه. اديلها شوف 70 جنيه. وعندها بالظبط. ليزا هتاخده؟ لا لا صبري. جبت بس بتاع كده كده وبعمله كده خلاص. عامله ايه؟ عامله خلاص. خد مش وخلاص. هدي اديلها كده لو طبختين. انا مش هتحرق ولا. انا بعد عنه هعمل ايه؟ هعمل ايه؟ بعت طالب خلاص عملت. ما نزلتش حاجة على الجروب مش فاهم؟ ما انا دخلت ولا شفت احلى على الفاضي. والله العظيم بتعمل وسط صبري. هو شوف نفسي الاول على الافضل بقى. خلي والله كده. لا ده اسمها نهدو. اسمها المغايين. نهدو. نهدو اسمها ايه؟ يا ماما نهدو. ايه؟ الصوت ولعت. والله كله من بقى ما خدش بالي اصلا. مشكلة على النص. هذا غير بره بندور يقطع بعدين اشوف نفسنا. انا عايزه ممنور الحقي يا سهام تشال منك بتاع. دول ما اشتغلناش. 3 الحقي بقى بسرعه اشتغلهم بسرعه. فاضل لي بكره بس. طب خلاص مش النهارده يعني؟ انت بتقولي اعملي ممنور ليك. اعملوا بندوريك خلاصي. ماشي خلاص ونبقى انزلك تسحبيه. ماشي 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 وهتعملي لنا هلومي. خلاص. هو انت بتفيد بقى الشهر بقى من الشهر بقى بنكون فاضيين كده وبعد كده صلي. شوف لي كمان ولا حلوه كده. لا حلوه احلى مكرونه كده في حياتي. هو اصلا مفيش مساحه تقريبا كده.
ما حطش شويه عشان ده حراق ولا شروق ما كنتش حاطه طعمها حلو اصلا غير طماطم. يمكن اخد حته معاك ولا حاجه. عايزه اصلي الاول عشان عاوزه افتحها بقى. عايزة عمرو احنا عايزين احنا هنحطها بالحلة؟ لا هحطها بالحلة. طب ملح وخلاص وشويه كمون. ولا فلفل اسود ولا غيره. هي الشطه قامت بالواجب. هو كده كده اصلا عامه يعني اكل قمر وجميل من غير اي حاجه يعني عشان تبقوا عارفين. انا احط كمون على النبي. شوف قد ايه عامله خلطه بخلطته. كل واحد ياخد حته لحمه ويرجع ورا. يعني ما يحط فيك ليمونيه خدي يا بابا. تضيع كل السكر اللي فيك. كده كده. لا شوف الله يحرمك. انا بتاخد بقى شروط عاملين نعم. ريحي لي بقى. اكيد. خدي. يلا شتي الزفره تبدأ النار ولا تزعل نفسك. خدي كمون عليا يا ماما. لا خلاص كده والله لا عشان مش كده وسمك هي كده جميله خلاص. استنى شويه كده شويه لو في 3 شهور عشان لو حصل له لسه ما تنفعش ولا ايه. يا سلام بقى لما تكون المعلقه مطرحه كده وتقلبها دي ولا يكون مطرحه سمك وتقلبها الرز تبقى حاجه كده قمر عسل. تطلع البوتاجاز اي حاجه شوف